نشرب في فونطا ونرجع فيك يا بنت الناس. Ce n'est pas du temps mineur, même pas 18 ans. Dégage, va-t'en, attention, monsieur Abbas. انا نسالك حاجه تاكل ما تجيب لي طابور رايح. سجود سجود. كيفاش داير؟ شوفوا يا ناس كيفاش داير، شوفوا يا ناس كيفاش داير. بين الخاتم وزيد خويا، اخ متزوج لبنتين واب لبنتين. ماشي امام مسجد. تسمى انت ما تحبينيش يا اخي. حباك. ما قالت لي ما نحبكش. استنى رابح، ما تحبنيش، ما تزيدش كاع نديك معايا للبحر. مالا دوك تشوفي ما بابا كي يجي معايا للبحر وما تروحيش انتيا، ما نعطيلكش رابح. رابح يروح معايا وما يروحش معاك يا البطبوطه. وبابا. الصرف واجد خرجت ليك حبيبي. bien sûr، ذاك الشبل ومن ذاك الاسد. لا لا خويا، سبع انت. بارك الله فيك، بارك الله. سجود، تحبيني انا ولا رابح؟ يا يما يا يما يا حيدي. Coucou حبايبي، j'espère que راكم bien، j'espère que راكم ملاح. Bon، هاي 2:35، على بالي بلي راح الحال، بصح كاين بزاف منكم تشوقوا وقالوا لي واش كان سبب لقائك بين مع رابح وكمال اليوم. Bon، ما دخلتش بكري للدار، دخلت en retard، راني grave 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 عيانه. خلوني غدوه كي نوض بعقلي وبراحتي ونشبع نعس نحكي لكم كاع واش درت البارح ونحكي لكم كاع واش صرالي واش كان سبب لقائنا. Je vous aime. Good night.